بقى زي ما هي كده تفضل معاك تغلي مره واثنين وثلاثه تغلي فيها. تاني حاجه معانا ده جرين اكليبتوس، ده هو بالعربي يا جماعه زي حاجه زي الكافور كده، تمام كده. ده علاج التهاب الحلق اللوز، العصبيه الشديده، بيقلل نسبه التدخين بشكل كبير جدا. ميه مغليه، استنشاق، اعطي الفرق. للشخير اثناء النوم نقطتين فقط. لجفاف الشفايف نقطه. ازمه، دي نفس، حركه في النوم، حساسيه على الصدر، نقط ودهان بشكل مباشر. ده اكليبتوس وده استخدامه ايا كان عمر الشخص. واحد من اهم الحاجات عندنا، اهم حاجه عندنا ده ميكس الام العظام، خشونه، الام مفاصل، فقرات، عمود فقري، رقبه التواء، عرق النسا. بعالج ازاي؟ عن طريق الاحتباس الحراري. مكان في وجع في جسمي ان كان مكان، قبل ما انام بنص ساعه بجيب فوطه او قربه ميه سخنه حط على المكان 5 دقايق. مسام الجلد فتح تشيل، امسح الميه الموجوده، 10 نقط من ميكس عظام في المكان المصاب. اتجاه المساج دايما يكون من اليمين للشمال عكس عقارب الساعه، بس الطاقه السلبيه والطاقه الايجابيه. بعد المساج مباشره غطي المكان. اكتم حضرتك حاجه جديده، حاجه ناشفه 20 دقيقه. كورس علاج العظام لو في خشونه كل يوم لمده شهرين. اي علامه عظميه ثانيه شهر واحد 3 ايام في الاسبوع. ده العظام وده استخدامه. ده الوايت ساندل وود الابيض. ده توب اوف مساج، اعلى واحسن زيت للمساج بشكل عام. مميز جدا جدا، بيسحب الارهاق من الجسم اي كان الارهاق يعني. ده الزيت البدوي، ده بيستخدم هنا زي حاجتين، سان بلوك وبادي لوشن، مرطب للبشره، مناعم للجلد، حامل الشمس، حلو الشمس، حساسيه طفح جلدي. مكوناته جوجوبا، صبار ابيض وحليب ليبي، مميز جدا جدا جدا. هنعمل تيست على حاجه معينه ايا كان ايا كان ملمس ايدك نعوميه ايا كانت هي. قلت لك نقطه بس على ايد واحد من الايدين، حرك ايدك في اي اتجاه فقط 10 ثواني، ثم قارن بالايدين، ملمس مختلف تماما، كومبليت تشينج، يعني حاجه مختلفه تماما، كمان ريحته جميله جدا.